السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير. في هذا الفيديو غادي نحضر معكم واحد السيرو طبيعي منزلي الصنع، كينفع لنزلة السعال، عفوا السعال والحلق الملتهب، وكيكمد الصدر. نتمنى انكم تشاهدوا الفيديو الى النهايه وما تبخلوش عليا بلايك ديالكم، واللي جديد في القناه ما ينساش تابونا ويفعل زر الجرس باش يوصلوا كل جديد. هاد الوصفة هي مضمونة 100%، وأنا شخصيًا راه دائمًا عندي في وقت البرد، وخاصةً كتنفع للمرأة الحامل والأطفال الصغار، نقصوا شوية من السترويات والدبايات. دونك في هاد الوصفة غادي نحتاج الحامض، ومن الأحسن يكون طري لأنها وصفة طبية. غادي نحتاج القرفة، ومن الأحسن تكون تاني مطحونة على اليد، زيت الزيتون والعسل الحر. أنا عندي هنا العسل ديال السدرة، العسل اللي كانت عندكم متوفرة تستخدموها، وإلا ما كانتش متوفرة العسل الحرة تستخدموا العسل العادية، ومن الأفضل تكون منزلية الصنع، يعني بدون مواد حافظة، بدون أي حاجة. دونك أنا غادي نستعمل واحد الملعقة صغيرة نتاع القرفة، وغادي نحتاج الملعقة كبيرة ديال زيت الزيتون. كما كتعرفوا زيت الزيتون له فوائد عديدة، معلقة كبيرة. وغادي نعصر الحامض، غادي نعصر حتى هي ملعقة كبيرة. هاد الوصفة هادي حنا عندنا معتمدة في البيت، ضروري ما تكون في وقت البرد ملي كيكون داك النزلات، يعني كتفاداو السيرويات وقوة الدوايات، والعناصر اللي استخدمنا كلها ليها فوائد. صراحة هاد الوصفة هادي وراتني واحد الإنسانة غالية على قلبي، ومن الناس الكبار، يعني كما كتعرفوا الناس الكبار دائما عندهم تجربة، وعندهم ما يقولوا كما نقولوا. أنا غادي نضيف هنا ملعقة كبيرة ديال العسل الحرة، وكنأكد على أنه أي عسل يعني حرة تقدروا تستعملوها ديال أي حاجة، ماشي ضروري تكون ديال السدرة ولا. أنا دابا عندي ديال السدرة متوفرة عندي، اللي عندها ديال الزعتر، ديال التشين، يعني أي عسل حرة، ومن الأحسن تكون حرة. اللي ما عندهاش الحرة تستعمل العسل العادية، ولكن مصايبة في البيت. أنا خلطت هنا العناصر ديالي ووضعتها فوق النار. النار لابد من أنها تكون مهيلة، حيتاش ما عندناش الغرض أنها تغلي بزاف وتضيع معنا المكونات. يعني غير كيف تحسوا بها، يعني كما نقولوا بدات تغلي صافي غادي تطفيو النار، حيتاش أصلا هي كتشد السخانة. يعني حنا الغرض بها بالنار أنها تجانس لينا المكونات كاملة، يولي عندنا نحصلوا على واحد السيرو. حنا غادي نحصلوا على سيرو في الآخر. كما كتشوفوا هي بدات كدير لي فقاعات من الجناب، هي بدات تغلي صافي. انا هنا غادي نطفي النار. انا ما قطعتش الفيديو باش تشوفوا بعينيكم. صافي انا هنا طفيت النار، ولكن مازال شاده السخانه. هاد الخلطه هذه راها زوينه بزاف وكتنفع، الصراحه كتنفع. انا بتجربتي انا كنديرها بزاف، ونتمنى انكم تبارطاجيو الفيديو باش تعمل فائده، وتقولوها للعزيز عليكم، لحقاش راه بصح زوينه وكتنفع. أنا هنايا ملي غادي تبرد راه غادي تزيد تجمد معاكم، يعني غادي تولي خاطر سيرو على شكل سيرو تماما. غادي نصبوه هنا في واحد القريعه ديال التزاج، من الأحسن تكون ديال التزاج أولا كاس وتبلعوا عليه. أنا هنا متوفرة حاليا عندي قريعه ديال مطيشة الحك. أما طريقة الاستعمال ديالو فهي ملعقة صغيرة قبل النوم، يعني من تجيو تنعسوا في الليل ترجوا القرعة ديالكم كما رجيتها أنا، وتسخنوا، اما تسخنوا على ديريكت على البوطه ملعقه صغيره، اولا تحطوا القنينه ديالكم، القريعه ديالكم ولا الكاس في الماء سخون، تخليوه شويه يدفى وتشربوا. يعني من الاحسن يكون شويه سخون، هو كينفع بزاف الصراحه. نتمنى انه يعجبكم الفيديو، وما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم، ونتمنى انكم تجربوا الوصفه وتقولوا لي في الكومونتير واش نفعتكم او لا. شكرا على المتابعه ديالكم، الى فيديو اخر باذن الله.